خويا العزيز، اذا انت راك مدمر مع علاقه، بالك الطفلة هذيك خلاتك، بالك هذيك الطفلة مدمراتك، بالك دارت لك problème في حياتك. خويا العزيز، concentrer مع حياتك، ما تبقاش تخمم فيها وما تبقاش تقول او فلتانه وتبقى تبكي وحدك وقاعد تنواح. واش راك دير؟ عباك هذه اكبر غلط تقدر ديرو، انك انت تبقى تخمم في طفله. لو كان تشوف باباك ينوض الصباح صباح يروح يخدم، يزيد يخدم، يزيد يحاول، يبقى غير يحاول. انت يا علاقة برك خسرتها، قاعد تبكي وحاكم الدار وكرهت حياتي وما نخدمش وما نديرش وما نعملش. هذا اكبر خطا تقدر ديرو خويا العزيز. وانت اختي العزيزه، même اذا حبستي اذا مع طفل، ديري حسابك باللي هذاك الطفل بالك راهو داير مشروع، بالك راهو داير انجازات، بالك راهو داير بزاف حفايس في حياته، وانت قاعدي تبكي وتجرحي في روحك ولا مانيش عارف انا واش راك ديري. ياك انا نهضروا sérieux ولا نهضروا حقيقة؟ خطيك من هذا الشكل تاع هادو الصوالح اللي كدا وكدا وكدا. non، focusez على الهدف تاعك. خسرت علاقة ربي ما حبلكش فيها الخير، c'est bon، évitez ها. السلام عليكم، روحي وانت روح، الله يسهل عليك خويا العزيز. من الاخر ما تبقاش تخمم وما تبقاش تبعثوا لك كيما هادو في les messages في الانستغرام، parce que راني درت لكم فيديو باش تفهموا من الاخر. l'équipe، باش راح نقول لكم اتهلاو فينا ب abonner، ب j'aime، وما تنساوش برك تابوناونا عندنا في الانستغرام. والسلام عليكم ويا من عاش.